اهلا وسهلا بكم متتبعات ديالي في قناتي وقناتكم وصفات مع يسرى. اليوم ان شاء الله نهار جديد وفيديو جديد. نتمنى هذا الفيديو ديال اليوم يلقاكم بخير وعلى خير وما ناقصكم الحبيبات ديالي حتى خير. اللي يلا تيشوف القناه ديالي ما تنساوش تابوناو معايا هكا يوصلكم كاع الجديد ان شاء الله. تنشكر المتتبعين ديالي سواء القدام سواء الجداد، تنقول لكم شكرا على دوك الكومونتيرات، على الكلمات الزوينه تتخليو في حقي. الله يعطيكم الخير ان شاء الله، وهذا غير فضلا منكم وليس امرا. اليوم ان شاء الله جبت لكم وصفه دواء البرد، جبت لكم وصفه دواء الكحه، طليقه اختي الصدر الا كان عامر، الحساسيه، ديك الكحه الخايبه اللي ما تتحيدش، يعني واخا تشربوا الدوايات السيروات الفاني تتبقى هي. بالنسبه للوليدات، بالنسبه للناس الكبار، هذه الوصفه راها كل شيء وصفه خطيره. يعني غتقولي شي حاجه كحه، صدري عامر، الزمطه بالليل، الخنقه، تطليق لهاد الوقيته هادي، انتي ما عليك الا تتبعي معايا الفيديو تشوفي المقادير من الاول حتى الاخر. واحد الحاجه اللي غادي نديرها فهاد الوصفه هادي خطيره، هي المكون، هي دواء البرد لهاد الوقيته هادي. نتمنى ان شاء الله هاد الفيديو غير تبارطاجيوه باش هكا يوصل لكاع الناس، حبابكم، صحابكم، خواتاتكم، مهم عائلتكم كامله. اختي كلشي يستافد وما يبقى حتى حد اختي مريض، الله يجيب الشفاء من عنده. وحنا الحمد لله تنديروا شي حاجه غير سبب، ولكن هذه هي اللي تنعتمد عليها انا فضل وقيته لوليداتي اللي زوينه، وصفه خطيره. يعني نبداو على بركه الله. اجي اختي حدايا وطرطقي لي دوك الودينات. الوصفه ديالنا اللي غنحتاجو اليوم، غنحتاجو ليها هي البصله الحمراء. غنحتاجو واحد بصله حمراء، تكون يعني بصله كبيبره ماشي بصله صغيره، وتكون حمراء. غتشدي اختي هذيك البصله الحمراء وغادي ديريها فوق من البوطه. حنا غادي نشدوها، غادي نشووها بحال تنشوو الفلفله او المطيشه، غادي نديروها فوق من البوطه. وحنا تنشوو في هذيك البصله وحنا تنقلبوا فيها حتى تشوى لينا من جميع الجهات. يعني ديك البصله ديالنا تاخذ لون واحد وتشوى بحال الشكل ديال الفلفله، كما تنشوو الفلفله. يعني تجلسي حداها وتقابليها صافي. حنا حاجتنا في ديك البصيله تشوى كما قلت لكم بحال تنشوو الفلفله، يعني شرحت لكم الطريقه. من بعد غادي تاخدي واحد الطبيصيل، غتوضعي فيه هذيك البصله ديالك اللي انت شويتيها، هي باقا سخونه مازال ما بردات. غتاخدي واحد الفرشيطه وغتبقاي تهبطي في هذيك الجلده الفوقانيه، ديك الجلده ديال البصيله الفوقانيه تبقاي تهبطي فيها، حيت هي غتكون محمره، غتكون خدات داك اللون بحال تاخذ لنا الفلفله فاش تنشويوها، ديك الفلفله الحلوه ولا صافي. وغتبقاي تهبطي في هذيك الجليده الفوقانيه كامله حتى تبقى عندك هي البصيله، تبقى عندك البصيله. ومن طبيعه الحال غتحيدي بداك بالموس ديك النبيبيته الفوقانيه والتحتانيه وتقسميها على جوج وتخليها حتى تبرد. صافي تخليها حتى تبرد. من بعد غادي تاخدي واحد نص كاس ديال الماء. هذاك نص كاس ديال الماء غتكوني غليتيه من قبل وخليتيه حتى يبرد، يعني غليه وخليه حتى يبرد، يعني خلي الماء حتى يطلق السبوله كما تنقول. وانا تنشرح لكم كل شيء باش هكا كل شيء يفهم. من بعد ما غادي يبرد داك الماء غادي تاخدي ديك البصيله ديالك اللي انت قسمتيها على جوج وخليتيها اللي سبق لك شويتيها، وغادي ديريها في المونينيكس. غديريها في المونينيكس وغادي تزيدي عليها داك نص كاس ديال الماء اللي كان عندنا غالي، غادي تزيدي على ديك البصيله وغادي تطحنيها. حنا باش حنا حاجتنا بديك الميها ديالها صافي. من بعد ما غطحنيها غادي تاخدي واحد الصفايه، تاخدي واحد الزليفه توضعي فيها ديك الصفايه ديالك وتصفي هذيك البصيله، وغتعاوني بواحد المعلقه باش هذاك الحشف ديال ديك البصيله يعني حتى هو تعصريه مزيان. ديك الصفايه ديالك تتصفي وانت تتباركي على ديك البقايا ديال ديك البصله كامله، يعني تبقى عين ميها كاع هذيك البصيله، يعني ما تبقاش، غتبقى عين ميها غتذوب كامله صافي. هذيك الميها ديالك غتخليها في ديك الزليفه وغادي تزيدي عليها معلقه ديال العسل. الا لقيتي عسل ديال الدغموس اش غنقول لك، راكي درتي وصفه كامله مكموله. ما لقيتيش اختي العسل ديال الدغموس غديريه عسل الحر. ضروري البنات عافاكم ديروا عسل الحر، معلقه ديال العسل الحر ما دات ما جابت، ولكن الفوائد ديالها راها كثيره
وغادي تجيكم مع هاد الوصفه اللي قلت لكم اليوم خطيره. راه قلت لكم دواء البرد اللي غتحيد لكم الكحه، الصدر لا كان عامر، غتهناو من بزاف د الحوايج. حيت الدوايات في الصراحه بعض الخطرات تنشريو الدوايات وما تنفعنا الرم ديال السيروات على الرم ديال الفواند، ولكن تتبقى ديك الكحه الصدر مجح، تتحسي بديك الجحريجه عندك نفس الصدر تيحرقك، تبغي ديك بدرجه الكحه تتبقاي تكحي حتى صدرك تتحسي به تفرع، يعني صدرك تتحسي به صافي ما بقاش عندك مازال ما تزيدي صافي، تتقولي بارك انا كرهت هاد الكحه، كرهت هاد الوقيته اللي غتجيني فيها هاد الكحه لهاد الدرجه. وسيرتو هاد البرد خاصنا نحاربوه، البرد خاصو يتحارب في هاد الوقيته بالحويجات السخان بحال هكا، الحويجات الطبيعيين اللي خلاونا والدينا نبقاو مره هكا نستعملوهم، راه ما فيها باس، راه ماشي شي مكونات غاليين. بصيله غتشديها غادي تشويها وكما قلت لكم طحنيها، وراه قلت لكم يعني الوصفه كامله مكموله. شنو غادي تزيدي على ديك الميه؟ غادي ديري لها اختي معلقه ديال العسل، اما عسل ديال الدغموس، اما اختي عسيله، مهم تكون حره، تكون حره. هادشي اللي غنقول لك هو العسل الحر تيتواتى والفوائد ديالو كثيره. صافي غادي تذوبيه مزيان مع ديك الميه ديال ديك البصيله، وغادي تاخدي واحد القرعه ديال الزاج، يعني تكون عندها الغطايه ديالها، وغتوضعي فيها هذيك الميه ديال البصيله مع العسل. بالنسبه للناس الكبار، الاستعمال ديال الناس الكبار غتاخذوا 3 المعالق في النهار، سواء في الفطور سواء موا الغداء موا العشاء، ما تبغوا تنعسوا. تشربوش عليها الماء، ما تشربوش الماء، واخا غتجيكم البصله شويه مجهده، ولكن حاولوا ما تشربوش الماء في ديك نص ساعه الاولى، ما تشربوش الماء نهائيا. ياك هادشي بالنسبه للناس الكبار. بالنسبه للوليدات الصغار، معلقه من الليل ماشي بالنهار، حتى الليل نعطي لولدي ولا بنتي معلقه، وما نعطيش من وراها الماء باش ينعس وهكا صدرو يسخن، وكاع دوك الجراثيم اللي تيكونوا في الصدر، كاع دوك الحوايج الخايبين، كاع ديك الكحه تتمشي بمره، ما تتبقاش الصدر تيتنقى. اما بالنسبه للكبار بحال هكا بنادم الكبيره كان تيكح ديك الكحه الخايبه، راه دوك الجراثيم راه غيخرجهم، حاشاكم عزكم الله، دوك الجراثيم غتشوفوهم هكا كتخرجي دوك الجراثيم تتخرج، حاشاكم ما فيها باس، ما تخافوش، راه الصدر تيكون تيتنقى. وهاد الوصفه هذه تطلق حتى للناس اللي تيدخنوا بزاف، بحال دابا اللي تيكون عامر هكا بالتدخين ديال الكارو، بحال هكا بنادم تيكون تيكمي بزاف، تيكون الصدر ديالو تا هو عامر بالتدخين ديال الكارو، حتى هاد الوصفه حتى هي تليق، يعني مزيانه، ما يخاف منها حتى شي حاجه، بلا ما يدير لا سيروات لا والو. يديري هاد الوصفه هذه يداوم عليها كما قلت لكم 3 المعالق في النهار، معلقه مع الغداء، معلقه مع العشاء، ومعلقه بالليل، وما تشربوش ليها الماء. اما الولادات الصغار عطيهم معلقه من الليل، يعني من الليل غتعطيهم معلقه صافي، ومن وراها ما تعطيهم لا حليب لا حتى شي حاجه، يعني الوليد ينعس فرحه الله وغادي يولي بخير وعلى خير، وغتوليو بخير وعلى خير. وصفه سهله مهله، ما فيها لا تكاليف، لا غتشري شي حاجه من برا لا والو. صدقوني راه هاد الوصفات الطبيعيين اللي تنديروا بالنسبه للكحه وبالنسبه والبصله وفوائدها راه كثيره، والبصله كما قلت لكم الحمراء ماشي الخضاريه، البصله الاخرى الفوائد ديالها كثيره. اكيد في هذا البرد هذا غنعطيكم وصفات اللي غادي يحميوكم ويحميو وليداتكم وديال البرد اللي زوينين، وغادي يحيدوا لكم. كاينين هكا وصفات ديال الكحه، كاين وصفات بزاف. وحتى بالنسبه للناس اللي عندهم الحساسيه غنعطيكم واحد الوصفه واعره خطيره، اكيد غادي نحطها لكم في هذا الاسبوع ان شاء الله، باش هكا تستافدوا من ناحيه الناس اللي عندهم الحساسيه في هذه الوقيته تيتزيروا ديال البرد، ما تيبقاوش يقدوا مساكن على البرد. وهاد الوصفه غنعطيكم ديال الحساسيه اللي غنحط لكم. الناس كانوا دايرين الرابوز كانت فيهم ماشي على الحساسيه، كانوا وصلوا لدرجه الضيقه، الله ينجينا وينجيكم، وبراو ولاو بخير وعلى خير. نتوما ما عليكم الا تشجعوني باللايكات ديالكم بالكومونتيرات والبارطاج اختي، الله يرحم ليكم الوالدين، وانا عليا بالوصفات نحطهم ليكم. اكيد الوصفات اللي مجربه واكيده، والوصفات اللي تتكون ناجحه 100%، اللي ما غاديش تحشمني معاكم او تخيب لي الصوره ديالي معاكم. انا هنا
سنعطيكم الوصفات اللي غادي يليقوا لكم، غيليقوا لكم لوليداتكم لعائلتكم، وما غاديش ما غتخسروا والو الا جربتوهم. ثقوا فيا وجربوهم. وتنشكر البنات الصديقات ديالي اللي جربوا شحال من وصفه تيتفرجوا في الفيديوهات ديالي وتيقولوا لي يسرى راه تبارك الله ما شاء الله وصفاتك تيعجبونا. تنقول لكم شكرا، الله يعطيكم الخير ولا يجعلها في ميزان حسناتكم ان شاء الله. واكيد اي واحد بغى شي حاجه غادي يوصل ان شاء الله، وبكم باش انا زايده القدام. هناش غادي نقول لكم بسلام عليكم، نخلي لكم الهنا والرزيق واي حاجه زوينه، واللي مريض اكيد الله يشافيه. وجربوا هذه الوصفه راها غتليق لكم. وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله نتلاقى بكم، نقول لكم الى الملتقى. ولكن الكلمه ديالنا المشهوره، الفيديو ديال غدا غادي يكون اكيد حسن من هذا. يلا مع السلامه، الى اللقاء حبيبات ديالي.